السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت نشارك معكم الوصفه ديالي اللي كندير الحوت في تاقرا، اللي غنحتاج فيه السمك ديال البواجو. والعطريه غنديرها معروفه، العطريه ديال السمك. غندير شويه قزبر معدنوس، وشويه ديال الكمون، شويه ديال البزار، وشويه ديال الخرقوم، شويه ديال التحميره، شويه ديال الملحه، شويه الهريسه والخل، شويه ديال الزيت الزيتون اللي مرقده فيه شويه ديال الثومه، وغنضيف واحد شويه الماء اللي غنحرك فيها ديك العطريه ديالي، هي اللي غيطيب فيها الحوت. والملحه ما نديروش بزاف حيت كتعطش غير شويه. ومني غنخلط هذاك العطريه اللي درت، غادي نستف الخضره ديالي في تاقرا. كتجي لذيذه وزوينه وكتجي ناشفه حيت ما كنديروش فيها الماء. فرشت لها العويدات ديال الكرافس وبصله خضاريه الجذوره ديالها باش ما يتحرقش لينا الطاجين ديالنا. نتوما ممكن ديروا اي حاجه، كاين اللي كيدير الخيزو، كاين اللي كيدير من التحت. انا فضلت ندير غير البصله والعريقات ديال الكرافس. ودابا غنستف البيضه اللي قطعتها دويورات، وغنضيف مطيشه فوق منها، وهذيك المطيشه هي اللي تاهي غتطلق لينا الماء. داكشي علاش كنديروها من التحت باش كيطلق فيها الحوت وكتنسم، وفي نفس الوقت هي اللي كتدير لينا داك الماء فاش كيطيب الحوت. وكنبداو نسقيو بهذيك الاقامه اللي درنا. كتجي لذيذه هاد الاقامه مع زيت الزيتون وهداك الشيء اللي درت ديال الثومه اللي مرقده فيه، كتعطي واحد النسمه زوينه. ودابا خديت الحوت ديالي اللي شرحته، وغنبقى ندخل في دوك الفليحات اللي قامه باش يجي بنين ما يجيش باسم. غندهنو مزيان. هاد الطريقه كيجي زوين الا بقى الحوت مرقد فيها واحد المده عاد طيبناه، كيجي زوين ولذيذ. كنبقاو على هاد الطريقه حتى كنكملو كلشي. نحاولوا ندخلوها مزيان. اصلا هذا البواجو زوين وما فيش الشوك بزاف. كنتشهاوه مره في رمضان. وممكن نطيبوه في الفران او نطيبوه غير على البوطه. المهم الانسان باش الطريقه دي بغى يطيبو فيها، كاين اللي كيطيبو حتى الفاخر. ودابا غنستف السمك ديالي. وغنضيف ليه الفلفله الالوان مقطعه طريفات باش تعطيه النكهه، وفي نفس الوقت حتى المنظر يجي زوين. وغنضيف ليه واحد جوج فلفلات حارين اللي كيبغي الحار. وهذيك القامه اللي بقات ليا غادي نضيفها من الفوق باش يتنسم، غندير فوق منه طريفات ديال الحامض. ودابا غندوز معكم واحد المقبله ديال الدنجال اللي شويته من قبل. ضفت ليه واحد شويه ديال الثلج وواحد العصره ديال الحامض وشويه ديال الكمون وشويه ديال المليحه وواحد شويه ديال زيت الزيتون اللي منكه بالنكهه ديال الثومه. وغنطحنوه في الميكسور.
ومنين غنطحنو غنضيف ليه واحد معلقه كبيره ديال الجبن، كيجي زوين. ممكن ندهنو به هذه ساندويتش، ممكن نرافقوه مع اي حاجه، كيجي فيه واحد لذه غزاله. غير جربوه غيعجبكم ان شاء الله. كتجي فيه ديك النسمه الحموضه ديال الجبن مع النكهه ديال الشويه ديال الدنجال، كيجي زوين. نخلطوه مزيان حتى يتجانس ونديروه في طبق التقديم. ودابا غندوز معكم لواحد العصير اللي كيجي زوين ومنعش ديال الحامض. غنحتاجو لترو ديال الماء و3 ديال المعالق ديال الحليب بودره وجوج حامضات مويان اللي حكيت له القشره ديالهم ونقيتهم مزيان، حيدت لهم دوك العظيمات ديالهم باش ما يجيش مر. والسكر غنديروه حسب الذوق، اللي بغى الحلاوه يديرها، اللي بغى يديروا شويه ناقص يدير، المهم تيحتاج السكر. وغنطحنوه مزيان وغنصفيوه، كيجي زوين كريمي. ولا ولفتوه ما غاديش تبقاو تقدروا تستغناو عليه. وهذا هو الشكل ديالو، كيجي خاطر زوين. هذا هو الشكل النهائي الاطباق ديالنا اللي رافقتهم بواحد السلطه ماروكان. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم.